السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في هذه البارتي جديدة من السيري ديال لي زيكزيرسيس الخاص بالكونتابيليتي دي سوسيتي. دونك في هذه البارتي هذه هاد لا فيديو هذه غادي نخدمو ليكزيرسيس 2. دونك ليكزيرسيس 2 غادي نخلي لكم يعني ليكزيرسيس كومبلي في هاد لا فيديو هذه، يمكن لكم تلقاو النص ديال التمرين هنايا. دونك ليكزيرسيس 2 ديال لا سوسيتي انونيم سيما. دونك لا سوسيتي انونيم سيما الكابيتال ديالها 4 مليون درهم، لي زاكسيون 40,000 ديال لي زاكسيون، فالور نومينال ديال 100 درهم، ليبيغي مينيموم ليغال يعني 25% في لا دات دو كونستيتيسيون. عطاونا واحد لانفورماسيون، واحد الرونسينيومون تما، قالوا مسيو فريد سوسكريبتور ديال 1500 اكسيون سون ليبيري اون توتاليتي على دات دو لا كونستيتيسيون. يعني مسيو فريد عنده 1500 اكسيون، يعني ليبيرا كاع لي زاكسيون ديالو في لا دات دو كونستيتيسيون. يعني في هاد لوكا هذا كنقولوا انه لوكا ديال لي فيرسمون بار انتيسيباسيون. الوغ نبداو بالكيستيون ديالنا. قالوا لنا باسي لي زيكريتور نيسيسير. اول حاجه كنبداو بلا سوسيتي، بلا كونستيتيسيون دون سوسيتي. يعني كنديبيتيو اسوسيي كونت دابور اون سوسيتي، لا سوسيتي تكريات في واحد ان، كنديرو اسوسيي كونت دابور اون سوسيتي، و بالمونطون قلنا تليبيرا مينيموم ليغال. يعني عندنا كابيتال 4 مليون، الا قسمنا الا ضربنا في 25% غتعطينا مليون. دونك مليون هو المونطون ليبيري. كنديرو اكسيون كابيتال سوسكري نو ابلي اللي هو المونطون نون ليبيري ديال 3 المليون، يعني 3 المليون اللي هو المونطون اللي ما تليبيراش. وكنكريديتو طبعا كابيتال سوسيال بالكابيتال ديال لونتربريز اللي هو 4 المليون. كنديرو هنايا بروميس دي زابور. ابري كنديرو لا رياليزاسيون دي زابور، يعني كنكريديتو لا بنك حيت الفلوس كيمشيو لا بنك، وكنديرو المونطون ليبيري بليس المونطون ديال لا سوسكريبسيون بار انتيسيباسيون. يعني ما تنساوش هاد القضيه هادي. دونك كنديرو لا بنك المونطون من بعد، دابا نديرو من بعد كنسولديو هاد الكونطاتا اسوسيي كونت دابور اون سوسيتي بمليون، وكنديرو اوتر كونت اسوسيي كريديتور اللي هو الكونت ديال لونتيسيباسيون. الوغ منين جبت هذا المونطون هذا، قلنا ان لاكسيونير ديالنا عنده 1500 اكسيون، دونك قلنا ليبيري توتالمون اون توتاليتي. الوغ يعني كنقسموها، كنديرو هاد الخطط هادي، كنديرو هنايا 25% اللي هو لا بار ديال اللي خاصو يعطي في لا دات دو كونستيتيسيون، يعني لا بار اوبليجي عليه انه يبيي هاد الفيرسمون هذا بحال لي زاكسيونير الاخرين. دونك كنحيدو 1500، كنحيدو منها 25% اللي ديجا داخله في لا بروميير كار. دونك المساهمه ديالو او لا لونتيسيباسيون ديالو كانت فقط ب 75%. دونك هاد 75% عطاها كلها في لا دات دو كونستيتيسيون. دونك كنديرو 1500 مضروبه في 75% مضروبه في 100 درهم، دونك كتعطينا 112500 اللي هو المونطون ديال المساهمه ديالو، يعني لونتيسيباسيون ديالو. ابخي كنديرو لي فري دو كونستيتيسيون. الفري دو كونستيتيسيون كان 18000، كان كريديتو لا بنك ب 18000. ابخي في 1 في شهر 5 ان لا سوسيتي دات لابيل دو دوزيام كار. دونك لابيل دو دوزيام كار كنديرو اسوسيي كونت دابور سوسيتي، عفوا اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي بالمونطون مليون اللي هو يعني لو كار ديالنا، وكنكريديتو اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابلي بمليون. دونك كنديرو ابيل دو دوزيام كار. ابخي كنديرو لا رياليزاسيون دو دوزيام كار، الفلوس كيمشيو لا بنك، وكنديرو وكنكريديتيو هنا اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي. دونك يعني كنسوليو هذا الكونت هذا. دونك نورمالمون لونتربريز دات لابيل ديال مليون، يعني بغات مليون، دونك كنديرو هنا مليون. ولكن ما نساوش راه ديجا واحد لاكسيونير ديالنا راه ديجا عطى الفلوس ديالو كلهم في لا دات دو كونستيتيسيون. دونك هنا في هذه الحاله غادي خصنا نحيدوهم. الوغ قلنا لو كار ديال لاكسيونير فريد اللي هو 25% من 1500 ديال لي زاكسيون اللي هو 37500. دونك هاد الفلوس راه ديجا كاينين في لا بنك ديال لونتربريز، يعني بحال مسيو فريد كيتسال لا بنك الفلوس ديالو. دونك راه ديجا لا سوسيتي كتهز من دوك الفلوس كتهز من دوك الفلوس حيت ديجا عطاهم في لا دات دو كونستيتيسيون. دونك كنديرو 37500، وفي لا بنك يعني الفلوس اللي كيدخلوا لا بنك كنديرو مليون ناقص 37500، دونك كتعطينا 962500 اللي هو المونطون اللي داخل لا بنك. ها هي. دونك هذا هو المونطون ديال لونتيسيباسيون، يعني 1500 مضروبه 25% مضروبه 100، دونك كتعطينا 37500. دونك في هذه الحاله مازال لاكسيونير فريد كيتسال لينا 50% ديال لي زاكسيون ديالو، يعني مازال كيتسال 50% للونتربريز. لا سوسيتي دارت لابيل دو تروازيام كار اي لو كاتريام كار، يعني دارت لا مواتي اللي بقات. دونك كنديرو اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي، وكنديرو اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابلي بالمونطون جوج المليون اللي هو لو كار الثالث لو كار الرابع، يعني النص، دونك جوج المليون.
لي زاكسيونير كاملهم جاوبوا في هاد لا دات دو كونسنت في هاد لا دات دو لابيل. دونك واحد في شهر 11 ان لا رياليزاسيون دو 3 اي 4 كار. دونك كنكريديتو هنايا لا بونك، وديجا عاوتاني كناخدو الفلوس اللي كيتسلينا مسيو فريد، دونك كناخدوهم من الصندوق ديال لا بونك، كنكريديتيو اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي. ديجا لونتربريز يعني دات لابيل يعني بغات 2 المليون، يعني بغات لابار اللي بقى دونك 2 المليون، ولكن هاد 2 المليون ما غتدخلش كلها لا بونك، حيت ديجا واحد الاكسيونير كيتسلينا واحد النص، يعني بقى عندنا النص ديال واحد الاكسيونير اللي هو مسيو فريد، دونك خاصنا نحيدوه من هاد 2 المليون هادي. دونك كنهزو 1500 ديال لي زاكسيون ديال مسيو فريد، كنضربوه في 50%، كنضربوه في 100 كتعطينا 75 الف درهم. دونك 2 المليون كنحيدو منها 75 الف، دونك كتعطينا 1,925 الف اللي هو المونطون اللي غيدخل لا بونك. دونك كان هذا ليكزيرسيس ديالنا، ليكزيرسيس ديال الفيرسمون اونتي بار اونتيسيباسيون. دونك كنتمنى تفهموا هذا ليكزيرسيس هذا. كيف ما قلت لكم غتلقاو ليكزيرسيس في هذا لا فيديو هذه في الاول ديال لا فيديو. دونك كنتمنى تفهموا هذا ليكزيرسيس هذا، ونتلاقاو في لي زيكزيرسيس الاخرين ان شاء الله اللي غادي نشوفوا لي زيكزيرسيس ديال لو كا افيك روتار اي l'actionnaire défaillant. Donc السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.